البشره ديالهم حساسه. السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ نهاركم مبروك، الله يدخل عليكم بالصحه والسلامه وطول العمر ان شاء الله يا ربي. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده ان شاء الله. اليوم بنات جيت نشارك معكم واحد الوصفه اللي هي قنبله، واغلبيه البنات كيسولوني عليها انا شنو كديري البشره ديالك، شنو يعني. والله البنات ما دايره لا بوماده لا حتى شي حاجه، لا ليكرون لا حتى شي حاجه. انا من داك النوع البنات اللي ما كندير لا ليكرون لا فون دو تاه لا حتى شي حاجه، من غير البنات الى صبغت الحجبان ديالي. دابا نوريكم البنات في الفيديو الجاي ان شاء الله كيفاش البنات كنصبغ الحجبان ديالي، وغنوريكم بزاف د الحوايج في القناه ديالي ان شاء الله. غادي تشاركوا معايا بزاف د الحوايج، وصفات ديال الشعر البنات كي كتشوفوه هو واخا كمشطه عيجه معاه، انا عايزه عليه هذا المشطه. وغادي نوريكم البنات كيفاش تصبغوا حجبانكم، وكيفاش تصاوبوا الحجبان ديالكم بغازوار وبنتاف، وكيفاش ديروا لاسير الوجه ديالكم بحلاوه بالخيط وبكل شيء البنات. اي حاجه البنات ان شاء الله غتلقاوها عندي في القناه. والبنات اللي باقيين ما دخلوش عندي القناه، مرحبا بكم، الف مرحبا. ما تنساوش البنات ابونيو والجيم وتفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم الجديد ديالي. كيف كتشوفوا البنات دابا انا راه كنصور لكم الفيديو في الليل، حيتاش اغلبيه البنات سولوني عليها انا شنو كديري البشره ديالك، وطلبوني عليها اغلبيه البنات وكيحسب لهم بغيتش نعطيهم الوصفه. حاشا ولله، جيت البنات دابا باش نشاركها معكم في هذا الليل. واخا كان عليا نصور لكم فيديو في الصباح ولكن الوقت ديالي ضيق، داكشي علاش بغيت ندير عليكم دابا. كي كتشوفوا البنات ها نتوما البشره ديالي ها هي في هاد الحبه، راكم عارفين البنات ديالاش. وها هو البشره ديالي البنات صافيه ما فيها حتى شي حاجه. وجيت البنات دابا نشارك معكم الوصفه اللي هي خطيره بزاف البنات. والله القسم ما كاينش البنات اللي غادي يجربهم وما غاديش يشكرني عليها. وكي كتشوفوا معايا البنات انا دابا غادا نبدا الوصفه ونقول لكم البنات المكونات ديال الوصفه شنو هي. البنات فيها صفار بيضه ها هي، وعاشقه نيسكافي وفرماجه. كي كتشوفوا معايا البنات هذه هي الوصفه. كتخلطوها البنات مزيان، غزاله البنات غزاله، والله القسم شي حاجه اللي هي طوب. كتخلطوها البنات مزيان، عاشقه نيسكافي و صفار بيضاء وفرماجه. هانتوما باش تشوفوا راني كنخلط فيها. ها هي البنات هي هادي البنات ما شاء الله راه زوينه غزاله واحد الله. وكي كتشوفوا دابا البنات انا غادا نبدا نطبق الوصفه على البشره ديالي. هاد الوصفه البنات راه زوينه، خصوصا العيالات اللي حاملات وفيهم الكلاف وداكشي، راه غزاله والله القاسم. وصفه شي حاجه اللي هي طب، بلا ما تقولوا البنات تبقى فيكم الريحه ولا شي حاجه، ما كاين لا ريحه لا والو. ها انتم البنات انا ما غاديش ندير لكم العنق ديالي باش تشوفوا الفرق. انا البنات ما دايره حتى شي حاجه للوجه ديالي، انا البنات كندير غير هاد الوصفات الطبيعيه اللي كنعطيكم. ان شاء الله غنعطيكم كماجات بزاف البنات اللي عندهم البشره ديالهم حساسه. ها انتم البنات كي كتشوفوا وصفه شويه ها انتم البنات هذا غير البنات كتنشف واحد ربع ساعه هكا غتنشف، كتصلح لاي انواع البشره. كي كتشوفوا مثلا كنصور لكم فيديو هكاك في الظلام وهذا معليش، المهم هي الافاده.
هانتوما البنات هاد المكملات اللي درت، هانتوما كتشوفوا باقي الخير. دابا واش ديروها لايديكم وديروها للعنق ديالكم وديروها معكم اختكم ولا اي حاجه البنات. ها هي الوصفه نطبقها على البشره ديالي، شي حاجه اللي هي زوينه. وكي كتشوفوا معنا البنات دابا الماسك هو كامل، ما بقيتش قادره كاع نهضر. هانت دابا نبدا نقشر فيه. هانت كي كتشوفوا معنا ها بحال هكا البنات، تقشروا بحال هكا الماسك. بحال باش كنقشر فيه. راه غزال البنات والله القاسم. بلا ما بنات بلا حتى شي حاجه، عاد تقشري هكا. ها بنات غادي يحيد كامل، يطيح التفرتيت. كي كتشوفوا البنات انا قشرت البشره ديالي. هانتوما البنات كي كتشوفوا انا قشرتها. دابا غادي نغسل البشره ديالي ونرجع معكم ان شاء الله. كي كتشوفوا البنات دابا انا غسلت البشره ديالي، ها هي هانتو. واخا كنتمنى تكون كتبان لكم مزيان. هانتو البنات ها هي، هانتو البنات ها هي زوينه البنات والله القاسم. هانتو كتصفي البشره. هانتو كي كتشوف ها هي الصفات ديال البشره والله القاسم. وكي كتشوفوا معايا البنات دابا انا البشره ديالي ها هي غسلتها مزيان. كي كتشوفوا ها هي البشره ولات كتولي البشره ديالك صافيه وغزاله ما شاء الله. كنتمنى البنات تكون الوصفه ديالي نالت الاعجاب ديالكم، وكنتمنى نكون خفيفه على القلوب ديالكم ونكون البنات كنفيدكم. وشكرا شكرا شكرا لكم بزاف، وكنحماق عليكم. وديروا ابوني وجيم ووافقوا على الجرس باش ديما يوصلوكم الجديد ديالي في اي وصفه. ان شاء الله البنات الوصفه الجايه غادي نوريكم كيفاش تصبغوا الحجبان ديالكم، وغنوريكم البنات كيفاش انا شون دابا حيت لاباك بلا كبقناش ما حضرتش نيطواياج وما حيدتش الصفوريه. وغادي نوريكم كيفاش تحيدوا الكالكير وتحيدوا الصفوريه من السنان ديالكم. وكنحماق عليكم وكنتمنى البنات نكون فدتكم بهذه الوصفه هذه.